السلام عليكم. الملحد أيهما ملك المغالطات المنطقية، تقريبا في كل جملة بيقع في مغالطة منطقية من غير ما يحس، ينسب للإسلام ما ليس فيه، ينسب للنص الشرعي ما ليس فيه، ثم يبدأ في الهجوم على ما نسبه للإسلام. وطبعا هذه واحدة من أشهر المغالطات، اسمها مغالطة رجل القش، سترومان فلسي. ده بينسب للإسلام حاجات لو فعلها المسلم لخرج من دينه. متخيل السذاجة في الطرح؟ نسمعه بيقول إيه كمثال على هذا الكلام. ابنك الغالي عليك ضايع يا عيني بقاله شهور والشرطه مش عارفه تجيبه، تروح لشيخ علشان يديك امل في ان هو ممكن يعرف لك طريقه. ابنك لو ضايع تروح لشيخ يعرفك طريقه. هل الإسلام في حاجة زي كده؟ من يفعل هذه الأمور ما اسموش شيخ، هذا ليس بشيخ، ده اسمه دجال، عراف، كاهن، منجم. والمعلومة اللي بيديها لك الكهان والعرافين ليست بشيء، معلومة زائفة. سأل أناس رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الكهان فقال لهم ليسوا بشيء، ليس عندهم علم، هيدوك معلومات مزيفة. فلما تأتي أيها الملحد وتنسب للإسلام أشياء الإسلام بريء منها فأنت تكذب، أنت بتكذب على الإسلام. الإسلام حرم الدجل والكهانة والعرافة والتعلق بالخط المضروب على الأرض والتعلق بحركات النجوم. الإسلام واضح في أن كل هذه خرافات، أوهام، دجل. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الرقى والتمائم والتولة شرك، كلها بقايا جاهلية، سخافات لا قيمة لها، وهذا منتهى ما يسلم به العلم التجريبي. الحاجات دي شرعا وعلما خرافات. فعندما تقول لي لو ابني ضايع أروح لشيخ يعرفني طريقه، ده اسمه كلام. قال النبي صلى الله عليه وسلم من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد. فهذا منهج الإسلام، منهج نقي، منهج علمي. أكمل يا ملك المغالطات. المشايخ بدل ما هم بيسترزقوا كده على الناس الغلابه علشان 200 جنيه ولا 1000 جنيه، كانوا ساعدوا الاستخبارات الامريكيه في معرفه اماكن الارهابيين اللي بيكون فيه مكافآت بالملايين للي يدل عليهم. الذي يدعي معرفة الغيب ما اسموش شيخ، اسمه دجال، اسمه كاهن، اسمه عراف. لما بتعتبر إن أعمال الدجالين من الإسلام فهذا ينم عن جهلك بالإسلام، أو إنك عارف الحقيقة لكن بتكذب عشان تضحك على عقول الصغار. لكن هنا في نقطة مهمة جدا، هل بالفعل المخابرات الأمريكية لم تستعن بالعرافين والمنجمين؟ هذا الملحد بيسخر من هذه الفكرة، مش مصدق إن المخابرات ممكن تستعين بعرافين. المشايخ بدل ما هم بيسترزقوا كده على الناس الغلابه علشان 200 جنيه ولا 1000 جنيه، كانوا ساعدوا الاستخبارات الامريكيه في معرفه اماكن الارهابيين اللي بيكون فيه مكافآت بالملايين للي يدل عليهم. ولا هي المخابرات المصريه والامريكيه والبريطانيه والاسرائيليه والصينيه والروسيه ما يعرفوش ان في سلاح خارق للطبيعه ولا يخضع لقوانين الفيزياء والطبيعه المعروفه، بس موجود بس عند المشايخ والاساوسه؟ طبعا هذا الكلام بيبين إن هذا الملحد لا يعرف الموضوع اللي بيناقشه. المخابرات الأمريكية CIA أنشأت مشروع ستار جيت للاستفادة من العرافين والكهان أثناء الحرب الباردة، وأجري مشروع مماثل في الاتحاد السوفيتي السابق، الاتحاد السوفيتي الملحد، وأنفقت على هذه المشاريع ملايين الدولارات. طبعا أنا واثق إنك مستغرب من هذا الكلام، ما يعرفش إن هذا الموضوع جرى بالفعل. مشروع ستار جيت الذي أسسته المخابرات الأمريكية كان بيهدف للحصول على معلومات استخباراتية من العرافين. المخابرات الأمريكية كانت تقوم بمد العراف بإحداثيات الطول والعرض لأي مكان مطلوب فحصه في الاتحاد السوفيتي السابق، ويبدأ العراف في الإدلاء بمعلوماته. الذي عمل في هذه المشاريع علماء مختصين وعلماء نفس. ظل برنامج ستار جيت يعمل طوال فترة السبعينيات والثمانينيات وحتى التسعينيات إلى أن انتهت الحرب الباردة. أتمنى أن تقرأ قبل أن تهبد. معهد ستانفورد للأبحاث في كاليفورنيا أثبت أن العرافين موجودين، وأثبت أن هناك تأثيرات لا مادية، وبناء على هذه النتائج تم تأسيس هذا المشروع. طبعا بعد ربع قرن من العمل في هذا المشروع، مشروع ستار جيت، لم يتم الانتفاع بمعلومة استراتيجية واحدة. وكالة الاستخبارات الأمريكية لم تستفد من العرافين بمعلومات استراتيجية، وهذا ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم، ليسوا بشيء، ملهمش لازمة، مجرد دجالين. المشكلة إن نتائج دراسات معهد ستانفورد، نتائج هذه الدراسات
استخدمتها المخابرات الأمريكية بطريقة غلط، استعانت بالعرافين وأقامت لهم مشروع عملاق داخل وكالة الاستخبارات. عندما تقوم أعلى المؤسسات مهنية وخطورة في العالم، مراكز المخابرات، بمشاريع كهذه، فهذا شاهد على أن هناك بالفعل تأثيرات لا مادية. تم التأكد من وجود هذه التأثيرات عبر مراكز أبحاث زي ما عمل معهد ستانفورد، لكن تم تطبيق نتائج هذه الدراسات بطريقة غلط. تمت الاستعانة بالعرافين. الغريب بقى والأغرب من كل ما سبق أن كبار الخبراء السوفييت الملاحدة وليس المؤمنين، يعني ليس عندهم تحيزات لإثبات وجود الجن أو السحر، بل عندهم تحيزات لإنكار هذه المواضيع، لإنكار الجن والسحر. ومع ذلك يقرر كبار الخبراء وعلماء السوفييت الملاحدة يقررون ويعترفون أنهم شاهدوا بأم أعينهم تجارب سحر فعلية، شاهدوا تأثيرات لا مادية. على فكرة، سبق أن استضفنا في برنامجنا نائب رئيس الوزراء الروسي الأسبق فلاديمير بوليفانوف الذي بدأ مسيرته المهنية كجيولوجي. حدثنا عما جرى له عندما تاه مع زملائه في الغابات ووجدوا أنفسهم في مكان نائٍ يعد أرضا للشمانات، وقال لهم كبير الشمانات أنهم انتهكوا الحرمات بدخولهم هذه الأراضي، ولكنه لا يأخذ أرواحهم بل سيأخذ أرواح كلابهم. وعندما عادت هذه البعثة الجيولوجية إلى موطنها نفقت 5 من كلابهم فعلا في غضون الشهر، وظن الجميع أن لعنة الشمانات قد حلت عليهم بالفعل. طيب، لننتقل إلى موضوع آخر. سبق أن استضفنا نائب رئيس لجنة أمن الدولة KGB هنا، وروى لنا أنه شارك في تأليف كتاب الحروب النفسية في الغرب والشرق، والذي وضع استنادا إلى شهادات رجال من الاستخبارات الأمريكية والسوفيتية. يدور الحديث في الكتاب عن مشروع الأجهزة السرية في الولايات المتحدة ستار جيت، وكان لدى لجنة أمن الدولة السوفيتية KGB مشروع مماثل باسم فينيكس. المشروعان كلاهما درسا الظواهر الخارقة، وعلى ذلك أنفقت الأموال وافتتحت المختبرات التي لا يزال بعض منها قائما حتى الآن، وقد زرت هذه المختبرات وتواصلت مع من يعمل فيها حتى الآن ويشتغل على بعض الدراسات، حيث حدثوني عن عدد كبير من التجارب التي أجروها. أود أن أطرح عليك سؤالا من وجهة نظر المنطق السليم، وهو: لو أن جميع هذه الظواهر الخارقة كانت مجرد كلام فارغ، أيعقل أنها كانت ستحظى باهتمام مؤسسات عريقة كالCIA والKGB والأركان العامة وجامعة موسكو؟ يعني لماذا إنفاق الوقت والمال والجهد على كل ذلك إذا لم يكن فاعلا في الواقع؟ مختبرات ما زالت تعمل حتى الساعة في قلب روسيا لإثبات التأثيرات اللامادية، فالموضوع ليس بهذه السذاجة التي طرح بها هذا الملحد هذا الموضوع. طبعا فكرة وجود تأثيرات لا مادية، هذه الفكرة بتنسف الرؤية الإلحادية المادية تماما. الإلحاد بيعتمد على التصور المادي المجرد، تصور مادي لكل شيء. فلما تقول لي أن هناك تأثيرات لا مادية، هذا أمر ينسف التصور المادي المجرد. نيجي بقى الموضوع تلبس الجن بالإنس، وأغلب حلقة هذا الملحد عن هذا الموضوع. ملخص حلقة هذا الملحد في هذا السطر: تلبس الجن بالإنس مرض عصبي، مرض نفسي لا علاقة له بالجن. السطر ده ملخص حلقة هذا الملحد، لكن طبعا لزوم الباتريون، لزوم لم الفلوس، بيعمل شوية المونتاج بتوعه، شوية الشغل اللي بيعملهم في كل حلقة. لكن هذا الموضوع بالفعل استشكال قديم. وفي البداية موضوع تلبس الجن بالإنس بحد ذاته ليس محل الإشكال بين المؤمن والملحد، ده ما هواش أصلا محل الإشكال، لأن تلبس الجن بالإنس إذا صح فهذا موضوع غيبي، حاجة غيبية، ليس لملحد أن ينكر أو يثبت هذا الأمر. فالمؤمن يؤمن بقضايا الغيب كقضية أن هناك جن بناء على إيمانه بصحة الرسالة. إيماني أنا كمسلم أن هناك جن، هذا الإيمان
تابع لإيماني بصحة الرسالة. بما أن رسالة النبي محمد صلى الله عليه وسلم رسالة صحيحة، فقضايا الغيب التي يخبر بها صحيحة بالتبعية. في المقابل الملحد لا يملك مانعا يمنع من قضايا الغيب إذا كانت الرسالة صحيحة. ما يقدرش ينكر قضايا الغيب لو صحت النبوة. مشكلة الملحد بالأساس هي مع إثبات صحة الرسالة وليس مع تفاصيل قضايا الغيب. إذا موضوع تلبس الجني بالإنسي ليس محل الإشكال. طبعا موضوع التلبس إن جني يلبس إنسي، هذا الموضوع ينكره بعض علماء المسلمين. بعض العلماء بينكر هذا الموضوع وهم علماء كبار كابن حزم رحمه الله، ينكر هذا الموضوع بالكلية، كالإمام القفال الشافعي من أكبر علماء المسلمين، كالإمام البيضاوي المفسر، والإمام أبو السعود وغيرهم الكثير. وما من دليل يستدل به من يثبت التلبس إلا ويرد عليه هؤلاء. لكن جمهور علماء المسلمين على إمكان التلبس، إمكان حصول تلبس الجن بالإنس. لكن في النهاية كما قلت المشكلة ليست في هذا الموضوع، فهذه قضية غيبية محضة. محل الإشكال الحقيقي هو، وركزوا بارك الله فيكم، محل الإشكال هو هل للجن قدرة على التأثير في عالم الأسباب؟ يقدر يؤثر في عالم الأسباب لإظهار مرض عصبي أو نفسي؟ الإشكال الثاني، وهنجاوب عن كل إشكال واحد واحد إن شاء الله، هل الجن عنده قدرة على إظهار أعراض معينة أو زيادة أعراض عند مريض بمرض عصبي أو نفسي؟ يعني الجن بيستغل مرض عصبي أو نفسي معين فيقوم بالوسوسة والتخويف والتهويل فيؤدي إلى مزيد أعراض، يؤدي إلى تخبط المريض. ده برضو إشكال. الإشكال الثالث، هل الجن له القدرة على أن ينطق على لسان المريض، يتحدث على لسانه؟ هذا أيضا إشكال ثالث. فده محل الإشكالات الجوهرية في هذا الموضوع، مش هل في لبس ولا ما فيش لبس. الإشكال الفعلي هو في تأثير الجن على الإنس وشكل هذا التأثير، هذا محل الإشكال بين المؤمن والملحد. ودعونا نجيب عن هذه الإشكالات على بركة الله. الإشكال الأول، هل الجن عنده قدرة على التأثير في عالم الأسباب حتى يؤدي إلى إظهار مرض عصبي أو نفسي؟ يقدر يؤثر في عالم الأسباب حتى يظهر المرض العصبي أو النفسي؟ والجواب ليس هناك أي مانع عقلي من هذا الأمر، مفيش مانع عقلي يمنع من هذا. ونحن البشر لا نعرف قدرات الجن حتى نثبت لهم هذا الشيء أو ننفيه عنهم. لكن إثبات هذه القدرة عند الجن هذا أمر يحتاج إلى أدلة شرعية، محتاجين لنص شرعي يقول بهذا الكلام. لا أعرف نصا شرعيا واحدا لا في القرآن ولا في السنة يثبت عند الجن هذه القدرة. الإشكال الثاني، هل الجن يستطيع أن يؤثر في إظهار أعراض معينة أو يزيد هذه الأعراض عند مريض بمرض عصبي أو نفسي معين؟ يعني حد عنده مرض عصبي أو نفسي أو عنده مقدمات هذا المرض، فالشيطان هنا بيستغل هذا المرض العصبي أو النفسي أو مقدمات هذا المرض، يستغل هذه الأمور بالوسوسة للمريض والتخويف والتهويل، فيجعل المريض يتخبط، يؤدي بالمريض إلى مزيد أعراض. وصراحة هذا أمر ليس هناك مانع عقلي يمنع منه، مفيش مانع عقلي يمنع من كده. وهذا الأمر عليه أدلة شرعية كثيرة، كما قال الله تعالى: يتخبطه الشيطان من المس. الشيطان يتخبطه مما به من مس، يتخبط من كان به المس ابتداء، يتخبطه الشيطان من المس. فالشيطان قد يستغل ما عند الإنسان فيجعله يتخبط، وليس هناك أي مانع عقلي من أن الشيطان قد يؤثر في العرض، قد يؤثر في الأعراض، قد يزيد بعض هذه الأعراض وقد يظهر العرض. وخير مثال على هذا الموضوع مرضى الوسواس القهري، الOCD. واحد يكون قاعد في حاله وفجأة تأتيه وساوس قهرية، أفكار وحشة في الدين، أفكار سيئة في العقيدة، أفكار مش كويسة
وهو بيقرأ القرآن. ده مرض معروف اسمه مرض الوسواس القهري في العقيدة، وأنا عملت عن هذا المرض كذا حلقة على قناتي، رابط هذه الحلقة كمثال في وصف الفيديو. فبعض الناس بيكونوا مهيئين لهجمة وسواسية في أي وقت، عندهم تقبل لحصول هذه الهجمة الوسواسية، فهنا يأتي الشيطان ويستغل هذا التهيؤ عند بعض الأشخاص، يستغل هذا الأمر ببعض الوساوس، يوسوس لهم بأفكار تفسد عليهم حياتهم. يبقى صاحب الوسواس لا عارف يصلي ولا عارف يخشع ولا عارف يعيش حياته. وهذا منتهى الشيطان في هذا المرض، إنه بيديك شعور وهمي خادع كاذب، بيخوف المريض ويرهب المريض، مع إن أصلا مرضى الوسواس القهري كما قال النبي صلى الله عليه وسلم هم على صريح الإيمان. قال صلى الله عليه وسلم ذاك صريح الإيمان. فتأثير الشيطان بيكون تأثير عرضي ظاهري وهمي، ولذلك قال صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي رد كيده إلى الوسوسة. يعني هذا منتهاه، ده آخره إنه يديك إحساس وهمي. إذن الشيطان بيلعب في الأعراض، يلعب في التهيؤ، يلعب في التخيل، يخوف، يوسوس، يجعل الإنسان يخاف، يتخبط. وطبعا النص الشرعي يؤكد حصول هذه الصور، وهذه كلها أمور لا مانع عقلي يمنع منها، بل إن الحس والمشاهدة يدعمان حصول هذه الأمور. وعشان كده العلاج الأساسي لبعض هذه الأمراض ليس علاجا دوائيا. فلما تقول لي عن حالة معينة إن توصيفها الطبي إنها حالة OCD، أنا ما عنديش مشكلة في هذا التوصيف الطبي، لكن ليس هناك طبيب متخصص في الطب النفسي اليوم على مستوى العالم ينكر دور العلاج المعرفي في علاج حالات الOCD، بل إن أحدث الأوراق العلمية الصادرة حديثا تؤكد أن العلاج المعرفي أعلى وأكفأ بكثير من العلاج الدوائي. العلاج المعرفي هو حجر الزاوية في علاج حالات الOCD، والعلاج الدوائي بيختص فقط بتهدئة المريض، تخفيف القلق، الاكتئاب أثناء العلاج المعرفي. فليس هناك أي مانع عقلي يمنع من كون الأعراض تزداد نتيجة تخيلات أو وساوس أو أوهام. فلما ببدأ العلاج المعرفي ببدأ أعرف طبيعة هذا المرض، خلاص كده الشيطان مش هيعرف يلعب معايا، فهمت اللعبة، فهمت التخويف الوهمي، فمع الوقت بالعلاج المعرفي بيحصل تحسن بالفعل. فليس هناك أي مانع عقلي يمنع من زيادة الأعراض أو ظهور الأعراض بالوسوسة والتخيلات والتهيؤ، سواء كانت هذه الأعراض وسواسية في الدماغ أو تخبطية في البدن. الإشكال الثالث، وهذا الإشكال مهم جدا وهو محور حلقة هذا الملحد: هل الجن عنده قدرة على أن ينطق على لسان المريض؟ الجن يقدر يتحدث على لسان مريض؟ ليس هناك دليل شرعي واحد على هذا الأمر. مفيش عندنا ولا دليل واحد أن الجن ينطق على لسان إنسان. ليس هناك دليل لا من القرآن ولا من السنة الصحيحة، بل ولا حتى السنة الضعيفة أن الجن يتكلم على لسان الإنس. لم يرد أن النبي صلى الله عليه وسلم أبدا خاطب جنيا وهو يتحدث على لسان إنسان، مفيش هذا الكلام. ففكرة تكلم الجن على لسان الإنس هذا لم يرد في نص شرعي واحد، لا في القرآن ولا السنة، بل ولا حتى في أقوال الصحابة ولا التابعين. وقول الإمام أحمد رحمه الله هو ذا يتكلم على لسانه، إن الجن يعني بيتكلم على لسان إنسان، هذا القول لم يثبت عن الإمام أحمد رحمه الله. طيب هل عندنا مانع عقلي يمنع من إن الجن يتكلم على لسان إنسان؟ في الواقع هذه الحالات وبحسب علم القاصر هي نوع من الإسقاط النفسي. حد عنده مشكلة نفسية، ضغط نفسي، فبيهرب توهما بهذا الإسقاط النفسي. وأشهر مثال على كده حالة الفتاة طالبة كلية الشريعة اللي كان عندها وسواس قهري في العقيدة OCD، وعندما قرأت في الديانة البوذية جالها الوسواس في البوذية. طيب إزاي أنا طالبة شريعة وتأتيني شكوك، تأتيني هذه الأفكار الكفرية؟ طبعا المسكينة لم تكن تعرف أنها حالة وسواس قهري في العقيدة، ليس فيها أي مشكلة، ليست شكا أصلا. فظلت في صراع نفسي شديد، والشيطان يزيدها خوفا
ويأسا ورعبا، خايفة تموت على النفاق، خايفة تموت على الكفر. طبعا هذا صريح الإيمان زي ما قلنا. المهم بعض المعالجين وهو بيعالجها صرخت في وجهه: أنا جني بوذي، عايز هذه الفتاة تصبح بوذية. لو سألنا هذا الجن البوذي عن المبادئ البوذية ال5 ربما لن يعرف، لأن دي حالة إسقاط نفسي. البنت وقعت في الإسقاط النفسي التوهمي حتى تلقي باللائمة في هذه الوساوس على هذا الأمر. طبعا هذا التفسير لحالة هذه الفتاة هو أقرب لقرائن الأمور والعلم عند الله عز وجل. لكن أيا كان تفسير هذه الحالات فليس عندنا نص شرعي واحد يقول بأن الجن يتكلم على لسان الإنس. كل أمة، كل شعب عندهم مشاكل نفسية، والناس بتحاول تخرج من هذه المشاكل بعمل إسقاطات نفسية، إسقاط للخروج من هذه الضغوط النفسية. وهذا يفسر لماذا في كل أمة الإنسان يمكن أن يعالج بحسب ثقافته، بحسب ديانته. القسيس بينجح في علاج مريض نصراني، والشيخ ينجح في علاج مريض مسلم، والراهب البوذي ينجح في علاج مريض بوذي. فالمريض منهك نفسيا، مستهلك نفسيا، فبيستجيب للتهدئة النفسية بحسب البيئة اللي هو فيها. وبيبدأ الجن الذي يتكلم على لسانه في التوقف بمجرد تلقي التهدئة النفسية على يد من يثق به، سواء كان شيخ أو قس للنصارى أو راهب بوذي للبوذيين. بيبدأ يهدى المريض، فبتبدأ تهدى حالة الإسقاط النفسي اللي كان عايشها. طبعا هذا الملحد ملك التناقضات لم يعرف أن يحرر محل إشكال واحد، فأنا اضطريت أعرض الإشكالات ثم أرد عليها. كل الذي يشغل هذا الملحد شوية المونتاج وإنه ياكل عيش من تجارة الإلحاد، وعمال يقع في تناقضات طوال الحلقة بتاعته. اسمعوا مثال على تناقض من هذه التناقضات. بعدين ما الناس كلها في جميع انحاء العالم عندها حمامات، لا عمرنا ما سمعنا ان في حد في فنلندا ولا كندا ولا كوريا الجنوبيه وقع في الحمام فلبسه جن مسيحي عاشق من اللي بنسمع عنه. الحاجه جميله جدا، وعمرنا ما سمعنا ان في حد لبسه جن. وعمرنا ما سمعنا ان في حد لبسه جن. عمرنا ما سمعنا عن حد لبسه جن. احنا بس في بلادنا بس اللي بيحصل عندنا هذا الامر. شويه صغيره وهيبدأ يتكلم عن إن موضوع اللبس بيحصل في كل ثقافات العالم. تايه. وده برضه السبب اللي هيخليك تسمع عن ان في ناس ملبوسين في معظم ثقافات العالم. وده برضه السبب اللي هيخليك تسمع عن ان في ناس ملبوسين في معظم ثقافات العالم. ما هو زي ما عندنا برضه في مس ولمس ولبس وسحر وعمل، هناك برضه المجتمعات بتصنف خرافاتها وعندهم انواع لللبس. قمة التناقض. هو بيعمل مقطع ويجيب شبهة بناء على هذا المقطع، وبعد شوية يجيب مقطع تاني عكس هذا المقطع علشان يعمل على هذا المقطع التاني شبهة أخرى. أي عك، والمشاهد طفل صغير لا يعرف تمييز هذه الأمور. كمل. زي ما كانوا بيقولوا ان القطه السوداء دي حاجه وحشه، ليه؟ عشان لونها اسود، والكلب الاسود يعني شيطان، ليه؟ عشان اسود. القط الأسود شيطان؟ أين الدليل الشرعي على هذا الكلام؟ أي هبد، أي عك. أما بالنسبة للكلب الأسود شيطان فهذا معناه أن الكلب الأسود أكثر تمرداً، أكثر ضرراً من غيره من الكلاب. وهذا معنى الحديث عند جماهير أهل العلم من السلف والخلف. وطبعا هذا الموضوع النهاردة أصبح قضية علمية ثابتة. الكلب الأسود أخطر أنواع الكلاب، وعشان كده الغرب عندهم مصطلح بلاك دوغ سندروم. محدش بيحب يربي كلب أسود لأنه خطير متمرد. كائنات اسمها الجناية، واسم الجناية دوت مشتق من كلمة جني اللي كان عبارة عن اسم كائن موجود في الأساطير الرومانية القديمة. شعب مدينة تدمر بقى كان بيؤمن إن كائنات الجناية ديت بتعيش في الصحراء وإن هي ممكن تتهيأ على شكل بشر. كلمة الجناية دي بقى انشق منها كلمة جن. قال لك جناية وكاتب كلمة جن غلط. الجناي تعني المتخفي أو المتستر، وهذا نفس تعريف كلمة الجن في العربية. الجن أي المستور عن الحواس، جن أي تخفى، فلما جن عليه الليل أي ستر وغطى. وكون الجن في كل ثقافات العالم هذه حجة لنا. هناك اتفاق إنساني على وجود هذا العالم الخفي. ولا هو مجتمع الجن برضو مجتمع ذكوري متعصب، الست فيه بتقعد جوه بيت جوزها الجن وما بتخرجش منه. بيلعب على أي وتر، بيلعب على عاطفة البنت الصغيرة، بيحاول يصور للبنت الصغيرة
أن قرار المرأة في بيتها غلط. ألعاب صبيانية يلعبها هذا الصبي. لست أعرف امرأة مستهلكة في الحياة وجربت الاختلاط بالرجال طوال اليوم لا تتفق مع هذه الجملة. قرار المرأة في بيتها وخروجها لحاجة هذا أصلح لقلبها وقلب الرجل من الخروج طوال اليوم بلا داع. أعلى معدلات جريمة وتحرش واغتصاب في أكثر بلاد العالم تبرجا، وهذا أمر معلوم. لكن طبعا هذا الملحد عمره ما هيجيب إحصائيات زي دي. للأسف لما صدق الناس كلام دعاة العالمانية صارت الشوارع كما ترون ملأى بالمنكرات، وأصبحنا نسمع كمية حوادث عجيبة وغريبة هذه الأيام. الله المستعان. كمل. ممكن واحدة مثلا لما كانت عندها 10 سنين أبوها كان بيضربها علشان يخليها تروح تصلي. بيلعب على أطفال إعدادي. التأديب المشروع في حق الصبي لتمرينه على الصلاة كي يألفها ويعتادها ولا يتركها عند البلوغ عشان يكون إنسان منضبط في صلاته، لأن الصلاة عمود الدين. ما ينفعش أكبر وأكون مهمل في صلاتي، ما ينفعش. قال الله تعالى: وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. الصلاة هي ديني. دايما تابع أهلك، معارفك، أصحابك في موضوع الصلاة. لو حد مقصر أو مهمل فيها تابعه، ما تسيبوش. كل ما تقابله خليه يصلي. الموضوع كبير. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. طبعا هذا الكلام لا يعقله هذا الصبي. كل غايتهم الدنيا، كل همهم لعاعة من الدنيا، ده كل همهم. أما توطين الناس على ما فيه صلاحهم فهذا لا يعني هذا الملحد. هذا الملحد أصلا كل همه إنه يضيع عليك آخرتك. كل غايته من كل ما يقدم هو أن يسرق آخرتك، يضيع عليك آخرتك. هذا منتهى الأمل عنده. كمل. مية ورد ومعلقتين حبة البركة مع معلقة عسل مقري عليها وكله هيبقى تمام. الرقية الشرعية الصحيحة بالقرآن الكريم: تقرأ سورة الفاتحة، آية الكرسي، سورة الإخلاص، تقرأ المعوذتين، تقرأ بعض الأدعية مثل أذهب البأس، رب الناس، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، ومثل أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، ومثل بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم 3 مرات. هذه الأذكار والرقى الشرعية علاج ورقية وشفاء من أي مرض عضوي أيا كان. هي خير وبركة ورحمة من الله عز وجل. وارق نفسك بنفسك، ارق نفسك بنفسك. والحبة السوداء حبة البركة التي يسخر منها هذا الصبي هي بلا خلاف بين المختصين شفاء. اكتب في محرك البحث الاسم العلمي لأي مرض، أي مرض، واكتب جنبه نيجيلا ساتيفا، الاسم العلمي بتاع الحبة السوداء. ستجد أوراق علمية peer reviewed تثبت دور الحبة السوداء الفعال في أي مرض. وأيضا العسل الأبيض شفاء وبركة. طبعا هذا الملحد لا يعنيه البحث الصادق ولا التجرد للحق، لا يعنيه إلا اللعب بعقول الصبية. وأنا كل حلقات هذا الملحد بفضل الله قمت بالرد عليها على قناتي. رابط قائمة تشغيل حلقات الرد على هذا الملحد هتلاقوها في وصف الفيديو. فانشروا مشكورين هذه الحلقة بين المتأثرين بهذا الملحد. وفي الأخير عافانا الله وإياكم من الأوجاع ومن سيء الأسقام ومن شياطين الجن وشياطين الإنس. آمين، والسلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم.